واخيرا ظهر راضيهم الليلي، غير هو منغام شوية وتيهضر على قرار مجلس الامن. سمعوا لي راضيهم الليلي ونتلاقاو في الاخر. من حقك حرموك حنا من الحكم الذاتي. فكر كما تشاء وحي كما تشاء واحلم كما تشاء أنت وعياشتك، فالحلم مسموح به من عندنا، احنا نسمحوا لك على أنك تحلم كما تشاء. ولكن الشعب الصحراوي واضح في رده، نحن لا نقبل من غير الاستقلال، نحن لا نقبل من غير الاستفتاء، ولا نقبل من غير الاستقلال، ولا ننتظر من الأمم المتحدة تعطينا استقلالنا. حنا مغاربة ما تنديروش فتنة، حنا تنعاملوا بنادم بمثل ما يعاملنا به، فهمتي؟ يقدر يتسرط ليا بالزديره، يقدر يتسرط ليا بونيف، ما عنديش مشكل فيهم، يقدر يتسرطوا حيت جزائريين وتيهضروا. ولكن باش تكون ابن المغرب وتخون المغرب وتمشي لقنتخور وتبقى تقول لي لا ما تهضرش عليه ما ديرش فتنة، لا يمكن. هذا عمرو في حياته يكون مغربي، وعمرو في حياته يحلم انه يرجع مغربي. سالينا.